السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. إن شاء الله في رمضان ده حنسأل أسئلة دينية وندي جوائز. الجوائز هتكون إن شاء الله جميلة وتتحسن مع الزمن إن شاء الله. وما تنسوا ال share وال like وال subscribe لقناة اليوتيوب، وصلونا ل1000 متابع في اليوتيوب يوم العيد عشان نعيد كدي ونقول الحمد لله. يعني شكرا لكم وفلنبدأ. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. كيف الحال يا اخوي؟ الحمد لله. اسمك الكريم؟ مهند ابراهيم. مهند ابراهيم. مهند، مبروك رمضان. الله يبارك ينعاد فيك. علينا وعليكم الصحة والعافية ان شاء ان الله. شاء الله جميعا. داير نسألك سؤال كدي ديني. تمام. يعني وان شاء الله لو جاوبت عندك جائزة. تمام. ها؟ السؤال هو يعني ليه نصوم رمضان؟ ليه نصوم رمضان؟ ايوه. انه رمضان الشهر كريم والشهر الذي انزل فيه القران. ان نصوم رمضان عشان نذكر الناس الفقراء. نعم، الله. تمام. الناس الفقراء حول العالم انه نقف معهم، نصوم شهر ما ناكل الا بعد المغرب. نذكر الناس الشهداء، وانه رمضان شهر التوبه، شهر اللي انزل فيه القران. عشان كده نصوم رمضان. ما شاء الله، ما شاء الله. والله ذكرتنا بموضوع نتذكر الفقراء دي. قوية طوالي، بس خلتني ده حسيت قلت ما اكل اليوم باقي اليوم يعني. يعني ما شاء الله ده شغلك. ربنا ان شاء الله يفتح لك ويبارك لك. إن شاء الله. حنديك هديه كده ان شاء الله تخلي المبيعات اسهل. ان شاء الله. الهدية دي كده اديني الهدية يا اخوي. الهدية دي حتخلي لك يعني شنو المبيعات تكون اسهل. يعني امسك لي الكاميرا دي مع الميكروفون دي. دي الهدية المسبحه. يا سلام. مسبحة سهلة زي الخاتم، بتتلبس في اليد زي الخاتم. والله ده اجمل هديه. بارك الله فيك والله. اجمل هديه والله. ان شاء الله يعني تستفيد منها بعد ما يكون ما في زبون كده تستغفر كده، ربنا ان شاء الله يجيب لك زباين كده لما ما اقدر تجيب ذاته. إن شاء الله. وقت الاكل ذاته ما تلقى ان شاء الله. إن شاء ربنا الله. يفتح لك ان شاء الله. إن شاء الله. وبارك الله ان فيك شاء الله رمضان كريم عليكم وتصوموا وتفطروا على خير وعلى أمة تسلم. محمد شكرا إن شاء كثير. الله. تسلم. بارك الله فيكم. Hello brother, are you Muslim? Muslim. Where you from? I'm from Bangladesh, actually. Bangladesh. I want to ask you a question about Islam and about Ramadan as well. All right. Who is the first person to enter the paradise? First person to enter the paradise, one who prays five times a day. The first one. That's a very specific question. Tricky. So it is. Right, Yeah. right, absolutely. He opened the gate for us, and then after, inshallah, we go after him. So the second question is, why we fast Ramadan? Because why we fast Ramadan, I'm not sure, but I know it's mandatory. That's for sure. Exactly. That is mandatory, and it is made mandatory by God to do it for adults, all adults. If you're fit, you have to fast, whatever the condition is. Yeah. Thank you so much Yeah, for your time. absolutely, absolutely. And have a good No problem. Ramadan, inshallah. Yeah, inshallah. Thank you so inshallah. much. Thank you. Thank you. Thank you.